المهم انا وقفت في الدخلة نتصور مع هاد الديناصور. شفت خونا باغي ياكلني وانا نعلق. شوفوا انا دابا لقيت هاد البدائيين وبغيت انا نقول ليه شي حاجة وبان لي يحرك راسو. صافي اعتبروا ما قلت والو. دزت عند خوه وانا لقيت ياكل طرف ديال اللحم يخضر بدماياتو. وراها دخلنا لهاد البلاصة وشفنا واحد الهيكل ديال واحد الديناصور قديم. وشوفوا اش قال لي راسي نحيد ليه انا سنة. شفت هاد خونا جالس على القمر وانا نشوفو وانا نتصور حداه. مشيت شفت الطيارة كبيرة بزاف وانا ندخل وانا نتصور بها. سكتها ويعجبني الحال، داكشي بان لي حقيقي، غير ما نزلت بها الارض تغفر لي الله. صراحة ما نكذبش عليكم كنت نخرج في واحد الجبل. وهنايا يا سيدي دربنا في آلة ديال البناء حقيقية. ما نكذبش عليكم الصراحة الآلة صعيبة في ال manipulation، ولكن المهم جربتها وعرفت ليها. وهنايا استمتعت بالزعلولة. ياهو. دايرين كاع انواع الات الموسيقية بحجم كبير، وانا جربت هادي وقال لي راسي نتلاح من هاد البلاصة العالية. وانا ما تخافوش انا باقي حي. انا دابا جيت نجرب الطوموبيل. دايرين circuit ديال الطوموبيلات بالفروج والبنايات بحال شي مدينة صغيرة، وصراحة صدقت صور. وهنايا انا دخلت نستكشف الديناصورات القديمة. سلم عمي الديناصور كي داير لاباس عليا. وهنايا جينا نستكشفوا المستحدثات. واو على الديناصور كي داير، شوفوا العظام ديالو باينة هذا كان كبير. الحمد لله الديناصور بعدا انقرض من هاد الحياة، الحمد لله الحمد لله. شوفوا هذا اللي فوقي كانوا في هاد الحياة كنا راهم صفاوها لينا. وفي النهاية جينا نلعبوا هاد اللعبة اللي كانت تحماق عليها صراحة.